تيراميسو كلاسيك، التحلية الإيطالية اللي تفهمنا كامل على حبها، جبتها لكم بوصفة جد بسيطة. نحتاج فيها 4 صفار بيض، نحتاج نص كاس نتاع السكر. راح نخلطهم فوق bain-marie، فوق البخار هذاك، حتى نتحصل على خليط أبيض كما راكم تشوفوا. نحطه من جهة ونزيد له 3 علب fromage régime، ولا تقدروا حتى ديروا ماسكاربون. نخلطهم مليح. من جهة واحدة أخرى عندي كاس ونص تاع كريمة الخفق، 35% من المواد الدسمة، لازم تكون هكذا. نديرها باردة من الأحسن، ونخلطها بالخلاط كهربائي حتى تطلع لي. راح نضيفها للخليط الأول بالتدريج، ونخلط غير بيدي بشوية حتى نكمل كامل الكمية، تحصل على هاد الكريمة. من جهة واحدة أخرى عندي biscuit boudoir يكون نوعية جيدة، وعندي القهوة، أنا درت presse، تقدروا حتى ديروا نسكافيه. نحط كمية نتاع الكريمة في الإناء تاعي ونغمس les boudoirs في القهوة، ما تخليهمش يتشربوا بزاف، نقطرهم مليح ونستفهم في الإناء تاعي. من بعد نزيد كمية نتاع الكريمة، ندير رشة نتاع الكاكاو في المنتصف باش يبانوا الطبقات، ونكمل هكذا طبقة بطبقة حتى نكمل كامل ال quantité تاع الكريمة تاعي. نزيد لها رشة généreuse تاع الكاكاو نوعية جيدة من الأعلى، ونحطها تبرد مليح في الثلاجة حتى تتماسك لي، ونقدمها وهي باردة. التحلية هذه بزاف بنينة، surtout بالوصفة هذه ما راحش تبدلوها، ننصحكم تجربوها، والصحة والهنا.